مرحبا غوالي، يسعد اوقاتكم. دائما كنتوا عم تتابعونا. عم نسوي لكم اليوم بسبوسه تركيه، بسبوسه بحليب، شيء فاخر على الاخر. تفضلوا معنا نشوف الخطوات. عندنا 150 جرام زيت، حطينا عليهم 5 بيضات. عندنا هون 300 جرام سميد ناعم، 300 جرام سكر عادي، 150 جرام طحين، و150 جرام جوز هند. حطينا عليهم معلقة صغيرة بيكنج بودر. في عنا رشة فانيلا. بدنا نحط عليهم نص لتر كريمة فريش. هلا بدنا نخلطهم مع بعض بشكل كتير منيح. هلا بعد ما خلطنا المكونات الجافة سوا والسائلة سوا، بنحطهم فوق بعض. نعجنهم هلا كلهم مع بعض. عندنا صينية 30 ب40، حطينا لها ورق زبدة، حفة عالية الصينية تكون، حطينا لها ورق زبدة. بدنا نصب الخليط فيها. بندقها هلا دقتين لحتى تتمهد مزبوط. نحط البسبوسة على فرن حرارة 180 فوق وتحت. هيك البسبوسة أكلت معنا 40 دقيقة بالضبط بالفرن. بس حط ايدك عليها هيك ببين معك اذا ناشفة، اذا مستوية تمام ولا لا. هلا بدنا نحط لتر حليب ولتر كريمة فريش، 100 جرام سكر اختياري. نخلطهم مع بعض. البسبوسة تبعنا دافية شوي، بدنا نقلبها على صينية ثانية. هلا بدنا نشربها. شربناها، بنتركها تقريبا لمدة 10 دقائق تتشرب الحليب كلياته وبنرجع لكم. هلا مرحلة التزيين هي اختيارية، فينا نحط عليها كراميل، فينا نحط لوتوس، فينا نحط بيستاشيو، نوتيلا، الشيء اللي بدنا اياه. انا بدهنها دهنة كريمة اول شيء، بعمل لها دهنة كريمة، وبعدين بدنا نسويها هي لوتوس. هلا بعد ما دهناها بزبدة اللوتوس بنزينها باختياري اي شيء بدنا اياه. انا زينتها ببسكوت لوتوس مطحون بهذا الشكل. تفرج لي هيك على القطعة، بسم الله ما شاء الله ما احلاها. شايف الطراوة ومتشربة حليب كمان على الاخر، شغلة فاخر على الاخر. هتفضل حارم نفسك لحد امتى؟ هتفضل عايش في دايت لمين؟ فيها ايه يعني لما تصحى الصبح تضرب لك طاسة بيض بالبسطرمة؟ هيك بسبوستنا بتكون جاهزة. بنصحكم انه تجربوها وبشدة، رح تدعوا لي عليها. جربوها واكتبوا لي بالتعليقات رايكم. السلام عليكم ورحمة الله.